ثلاث دقات، صح لو لا؟ منو من عندكم حافظ فد قصيدة ثلاث دقات؟ كلكم حافظين، صح لو لا؟ بس خلي اختار فد كم طالب وخادم لامير المؤمنين وللحسين. تفضل، انطيني فد طريقه يقرون بها وزن الفائزي. حافظ ان شاء الله. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. الله صل على. اريدكم تساعدونا، تمام؟ ساعدوه باللطم وبالجواب. تفضل. هالجودي كان الحيدر ساعة الشدة، يروي رجاله بالظلمة، لا تنسى عهده، من الظلمة بهذا الطفل يلتهب كبده، وانت تسمي كل زلم سبع الميادين، وانت تسمي كل زلم سبع الميادين. مستفعل مستفعل مستفعل.